عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فاضل صلوات الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله على الخلق حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأعمال حي على